YSA 1987. قالت لك فين نحوس بركان؟ اختي بركان عامر، فين تحوسي؟ عندك السياحة البحرية والسياحة البرية والجبليه، اجبال تافوغالت وبني زناز عطا الله في زوان. واش نقول لك، البحر، السعيديه، الحلق، قابويا ما محسوباش على فزوان، على بركان، ولكن راه غير حداك. وجده، وجده غير حدانا. عاود كاين عطا الله فين تحوسي في بركان. الا ما بغيتيش تحوسي وصافي. ملي كتبغيو تحقروا ديك المدينة مسكينه وصافي، ما عرفتش علاش، والله ما عرفتش علاش كتحقروها لهاد الدرجه. قلت ما عرفتش علاش كتبغيو تحقروها. كاين عطا الله فين بغيتي تحوسي، كما قلت لك كاين السياحة البحرية ولا البريه. البحرية عندك السعيديه، عطا الله ما يدار، ها ال jet ski، ها بزاف ديال الحوايج كيديروهم تما. التبحر، تبحري مع راسك شاطئ السعيديه والحلق، وزيد عليها مارينا، عندك aquapark ولا aquapark ديال الفامار، عندك فزوان عاود. خاص شوية ديال الاصلاحات، مثلا في فزوان باقي مازال ما داروا الواد الحار، ولكن بزاف ديال البلايص فين تحوسي.